أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان. يا رحمن يا رحمن يا رحمن
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان
يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان بسم الله الرحمن الرحيم يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا رحمن جل جلاله صل وسلم على النبي البرهان يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين
يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين
يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا مهيمن جل جلاله صل وسلم على النبي المبين يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان
يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان
يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا قدوس جل جلاله صل وسلم على النبي الأمان يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام
جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن يا سلام جل جلاله صل وسلم على النبي المعلن
ইয়া সালামু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিল মুলিন ইয়া সালামু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিল মুলিন ইয়া সালামু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিল মুলিন ইয়া সালামু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিল মুলিন ইয়া সালামু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিল মুলিন ইয়া সালাম ইয়া সালাম ইয়া সালাম ইয়া সালামু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিল মুলিন ইয়া সালামু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিল মুলিন ইয়া সালামু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিল মুলিন ইয়া সালামু জাল্লি জালালু সাল্লি ওয়া সাল্লিম আলান নাবিল মুলিন।